ماما كيف كان شكلي وقت كنت baby صغير؟ خلودة كنت كتير حلو بتطير العقل وقت كنت baby. يا الله يا ريت شوف حالي وقت كنت صغير كيف كان شكلي. خلودة حزير شوفي إلك عندي صور وقت كنت baby كتير حلوين، هلا أنا وياك منجيبهم ومنشوفهم ومنسترجع ذكريات الطفولة، okay؟ yay أكيد ماما موافق، يلا جيبيهم. وين حطيتهم أنا الصور يا رانو؟ وين حطيتهم؟ صور خلودة هو baby وينهم؟ تذكرت، حطيتهم بقلب هي. ليكون يا الله شو حلوين. خلودة جبت لك الصور، تعالوا نشوف صور خلودة وقت كان baby. شوف خلودة هدول كلهم وقت كان عمرك، هذا يمكن كان عمرك شهر. شوفوا هي خلودة وقت كان عمره شهر. خلودة هون كان عمرك يومين، هون كان عمرك خلودة شهرين تقريبا. يا الله شو كنت صغير هون ماما. شوف هي خلودة، هي كمان عمرك خلودة كان شهر. شوف هي الصورة خلودة هون كان عمرك يوم، ليك شلون شكلها صيني. يا الله ما أحلاني، يا ريتني أرجع baby صغير. خلودة شو رأيك تعيش شعور ال baby مرة تانية وتكون baby لمدة يوم كامل؟ ماما هي الفكرة perfecto، كتير حبيت أرجع baby، yes. و hello hello، أهلا وسهلا فيكم من جديد بقناة رانا هوم. بفيديو اليوم خلودة بده يكون baby ليوم كامل. Yay! خلودة شو بنحتاج لحتى ننفذ هذا الفيديو انك تكون baby؟ شو اول شي بنحتاجه؟ Mommy, first we need a milk bottle. برافو، بدنا قنينة حليب، وبعدين شو بدنا؟ بدنا لهاية مو؟ Yeah. وبدنا ردادية. Oh, we need baby clothes. مزبوط، بدنا كمان تياب baby، بدنا العاب baby خلودة، baby toys. Baby toys, yeah. Yeah. يلا نروح shopping. ومثل ما قالكم خلودة يا guys، يلا نروح shopping. Let's go buy baby stuff guys, and then I'm gonna be a baby. ماما شوفي شو لقيت هون. يي شو هي خالد؟ ماما هي مشان ما شرشر اكل على حالي. هي وقت خالد ياكل ما في داعي يشرشر على حاله. شوف شو لقيت لك لهاي، هي بس تبكي بنسد لك تمك فيها. Okay خلودة هات هات قنينة حليب مشان ترضع فيها، مو هي، هات الزرقاء، وهي ببرونة هي بدك ترضع فيها حليب. هي بنسكته فيها بس يبكي. ماما اشتري لي هذا الخنزير الصغير بتلعبيني فيه وقت ابكي ماما. وهلا صار وقت نروح نشتري له ثياب لل baby. لقيت له هاد لخلودة الافرول، بس شوفوا العمر من 5 ل6 وخالد عمره 7، بس شو بدنا نعمل؟ ما لقيت غير هاد القياس. وهون خلودة عم بيقول لي انه هي صحون لل baby لحتى ياكل فيها. اول شي لقيت هذا الصحن تبع Peppa Pig، بعدين بدلته بالصحن تبع سبايدر مان. خلودة جاهزة تصير baby؟ 1 خلودة، 2، 3. خلودة صار baby، خلودة صار بيبو. يي يي وقع البيبو، وقع يا عمري. خلودة وقع، لا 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 لا، سدوا سدوا لحلقك، سدوا. سكوت سكوت baby. لك عم يزحف كمان، لك دغري دغري رحت على الأذى. تعال هون baby، لك baby وين رحت؟ لك يا baby وين رحت؟ تعال هون، حاسستك قطة أنا مو baby. تعا تعا عمري تعا، شوف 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 جبت لك لعبة. وين اللهاية؟ وينها؟ وينها؟ خد خد ماما خد خد يا عمري. شوف خلودة، شوف بوبو. حلوة؟ يا عمري أنا البوبو. وين لهايتك؟ ماما ماما. حلوة خلودة، عجبتك؟ يي لك ليش ما عجبتك؟ شو هال baby السريع هاد يا baby؟ لك ليش ليش عم يبكي البوبو؟ خد خد، لا تبكي يا عمري لا تبكي. I wanna play play play. يا خلودة شوف شو جبت لك، جبت لك هي. لك مو هي، مو للأكل خلودة، هي بس هيك مشان تسمع صوتها. اعمل هيك خشخشة خشخشة، اعمل هيك. Wow. خلص تحطها بتمك، ما بينفع ولا إما من تمك. يي ولي ولي لسد لك تمك. خلص خلص أنا آسفة، العب بشو ما بدك. وين خالد رايح؟ لا تأذي يا عمري. خالد لا تأذي. لخالد شو ها؟ انت naughty خلودة، انت naughty. خلودة خلودة لا يا عمري، لا يا عمري، خلص رح اجيب لك لعبة. خلودة خلودة رح اجيب لك لعبة، okay؟ تعال اقول لك، تعال. خلص خلودة خلص يا عمري، تعال شوف شو جبت لك. تعال شوف، تعال شوف. عجبوك خلودة؟ يلا العب فيهم تقبشني، العب. لك لك مو هيك الواحد بيلعب. طالعون سيارة سيارة. لا لا خلودة لا تكسر ألعابك يا ربي. لا لا يا خلودة، لا لا لا، سده سده لتمك، سده. خلودة فيك شي؟ يا عمري خالد شو في جوعان؟ خلودة بدك حليب؟ يا عمري رح اجيب لك حليب، رح اجيب لك حليب، يلا يلا. يوبشني خلودة جوعان، تعالوا نحضر له حليب. يا عمري انا كل شيء الا baby خلودة يجوع، تعالوا نحضر له حليب يلا. بعتقد بكفوه هدول. يا عمري خلودة شو جوعان، تعالوا نعطيه الببرونة. خلودة هي حليب يا عمري. صحتين يا قبشني جوعان انا. انت عطشان؟ كخي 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 كخي. لك لا مو هيك بتنشرب. مو هيك بتنشرب، ما بتنعط خلودة. خلصت baby، خلصت شرب. شو هالسرعة هي؟ ودغري رايح هيك على غرفتك baby؟ يا الله بشو بدي لعبة وخليه يتسلى. اجتني فكرة، مالي غير هي لعبوا فيها هلأ بيتسلى. تعالوا نلعب baby خلودة بهي. Baby خالد شو جبت لك؟ Hi hello خلودة. Hi hi hey I love you I love you خلودة. أنا بدي عضك بدي عضك بدي عضك عضك بدي عضك. شو صار؟ ليه عم تبكي؟ أنا آسف أنا آسف. نحن بس عم نلعب يا عمري، لا تبكي. هذا مو حقيقي، عم يلعب معك. Baby خالد تعال شوف. شوف شو فتحت لك هاي اللعبة، انت كثير بتحبها. حلوة؟ يلا العب فيها، بركي بتسكت شوي، تلتهى شوي. أنا رايحة أعمل لك أكل، okay؟ Yay yay على هالولاد، يطعمون لكل من مشتهي إلهي. تعالوا أعملكن أكل لل baby كتير بيحبوه. كانت ماما تعمل لي إياه وأنا صغيرة. بدنا موزة، أول شي نجيب موزة. رح باخد بس نص موزة، تمام؟ رح احطها. بعدين بدنا بسكوت سادة، رح طالع هيك يعني شي بسكوتين. بعدين رح نحط فوق هدول البسكوتين والموزة حليب سخن. شايفين الهبال اللي طلع؟ وهلا منفعوصهم. هيك بعد ما فعوصناهم صاروا جاهزين. Baby خلودة وينك يا baby خالد؟ يا علينا، وينه خالد؟ لسه على طول بيضيع. تعال شوف شو جبت لك، جبت لك اكل baby خالد. يا الهي، ليكو الكركبة اللي عاملها يا baby خالد. بعرف وينك، اكيد هون انت، انت اكيد هون. وينك baby خالد؟ baby خالد، ما في غير الكركبة يلي عاملها. وينه يا baby خالد؟ اجا الاكل baby خالد. ما في حدا هون، يا الله وينه؟ وين عطول بيتخبى هال baby؟ baby خالد وينك؟ ليكون متخبي تحت هالصوفايات. baby خالد، كأني شايفة هون شي حدا. هي انت هون؟ تعا تعا لقلك، تعا. اجا البوبو، اجا البوبو. خلودة، هي اكلتك اللي كتير بتحبها يا عيني. اول شي بدنا نحط الردادية خلودة. خلودة لك منيحة هي، تعال هون، تعال هون. ما بيصير، لازم تحطها. تعا ماما تعا. يقبشني هالمنظر انا. اجا الاكل. طيارة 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 راحت نزلت طلعت فاتت راحت يمين شمال فوق تحت. يلا يلا يلا، وين رح تفوت بتم خالد؟ طيبة؟ يلا لقمة تانية، لقمة تانية. رايحة يمين رايحة شمال فوق تحت فوق تحت يمين شمال وان وان وان. يا عيني على ال baby. خلودة هلا اكلت لقمة لسه؟ baby ليش هيك عملت؟ تعال هون baby، baby تعال هون، تعال هون بدك تاكل. لك يا baby تعال هون. baby وين رايح baby؟ لك baby وين رايح متخبي؟ يا الله من هالببوهات. baby يا baby، ولي ولي روح نوشي. خالد شو في يا عمري؟ بطنك عم يجعك خلودة؟ استفرغت خلودة؟ خلص خلودة حاجة، كفاها الله، بكفي تكون baby، جننتني اليوم. يلا قوم غير اواعيك وارجع خلودة يلي بعرفه. هيك يا تقبشوني بنكون وصلنا لشو خلودة؟ نهاية الفيديو. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا معنا، وهلا بدنا نودعكم ونقلكم bye bye.